مبروك عليك الثلاث نقط قدام 10 لعيبه، يا وديع المجره يا حصلت القرن. الماتش عباره عن حكم في حب البيضه الطريه مقضيها احتواء، ومدافع من ابناء نادي الزمالك بيلعب في الفريق المنافس يتحسب عليه ضربه جزاء قصد وبكل غباء، ومهاجم ابن نادي زيزي بينطرد بكل سذاجه عشان نفسه يشوف فريقه القديم بيكسب بكل اشتياق. فملخص المباراه ابناء نادي الزمالك الاعزاء وحكم الاحتواء. رقم 1 محمد عبد الغني تفويته الشهير بغنوه المتسبب عن قصد في ضربه الجزاء. رقم 2 اسامه فيصل تعريضه اللي اتعلم الغطس في مدرسه الجزيري احسن 9 في مصر. رقم 3 حكم الحب والاحتواء اللي بيتعامل مع البيضه الطريه ويا كانها هيفاء. هو انا كل ما افتح ماتش الاقي احمد زومو بيشوط ضربه جزاء؟ احمد السيد زومو احسن لاعب في مصر بيقدم ادوار اغراء للخصم، تحس ان هو ممثل وكان بطل فيلم خلي بالك من زومو. شوط كامل البنك الاهلي ب 10 لعيبه وجوميز مدرب الزمالك بيلاعب ناديه بطريقه اديني وانا ضايع. كل الهجمات بتبدا من عند احمد السيد زومو في الاخر بتضيع، لدرجه ان الفنانه زومو نبيل نفسها لو كانت عايشه كانت جابت كل الفرص المهدره. جماهير الزمالك هتطلع بنغمه الحرمان وتقول لك انا جبت لك حقك يا غالي.